السلام عليكم متابعي قناة استفد. اشترك الآن عبر الزر الأحمر وفعل الجرس. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة استفد، أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وفي أتم صحة وعافية بإذن الله تعالى. هذا كأس يحتوي على ملعقتين من العسل الطبيعي. نأخذ من القرفة ملعقتين، الملعقة الأولى بسم الله، ثم الملعقة الثانية. نقوم بخلط الخليط جيدا. ملعقتين كبيرتين من العسل ستستهلك بإذن الله في يوم واحد مع ملعقتين صغيرتين من القرفة. يعتبر العسل والقرفة أحد الخلطات المهمة لمحاربة الأمراض المختلفة وحتى مكافحة نزلات البرد، فهو واحد من أكثر الدفعات المثيرة للاهتمام لأنه يضم العديد من الفوائد الصحية الطبيعية. يحتوي مزيج القرفة والعسل على العديد من الفوائد وعلاج العديد من الأمراض، أولها نزلات البرد. القرفة تعالج نزلات البرد المعتادة أو الشديدة كانسداد الأنف والكحة العادية أو الشديدة أو حتى الكحة التي أصبحت ترافق البعض. فأنا شخصيا كنت مصاب بالكحة اليومية والتي تسبب آثار في الرئتين، فداومت على شرب القرفة مع العسل يوميا، وها أنا الآن ولله الحمد بدون كحة يومية. فالقرفة والعسل مطهر مميز جدا للرئتين ويساعد بشكل رائع جدا لعلاج التهاب الحنجرة الذي يسبب بحة في الصوت ويطرد البلغم كذلك. فالقرفة مع العسل ممتازة جدا حتى في علاج نزلات البرد التي تصيبنا أحيانا في فصل الصيف، وهذا النوع من الزكام صعب أكثر من الزكام الذي نصاب به في فصل الشتاء لأن الجو حار. فالقرفة مع العسل خليط مثالي جدا للاستشفاء السريع، ستشعر بتحسن في اليوم الأول، وخصوصا مع المداومة على أخذ 3 ملاعق يوميا من الخليط حتى الشفاء بمقدار ملعقتين كبيرتين من العسل العادي، عسل الليمون أو عسل الأعشاب، ثم نضيف إليه ملعقتين صغيرتين من خليط القرفة أو عفوا من القرفة المطحونة. ويستحب أن تكون القرفة جديدة أو يعني مطحونة جديدة. فالقرفة مع العسل خليط لا يقتصر إطلاقا على نزلات البرد، وإنما سنجد أن كلاهما يساعدان في السيطرة على مستوى السكر في الدم، كما لهما القدرة على تقليل خطر الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني، وذلك بسبب أن لهما القدرة على تنظيم مستويات السكر في الدم وزيادة مقاومة الأنسولين. من الممكن استخدام العسل والقرفة في تحضير الشاي والحصول على مستوى الحلاوة المطلوبة دون إضافة السكر. ومن فوائد القرفة كذلك مع العسل أن كلاهما يمتلك خصائص مضادة للأكسدة، وهذا يعني أن تناولهما معا يساعد في تحديد الجذور الحرة أو تحييد الجذور الحرة في الجسم وحماية الجسم من الإجهاد التأكسدي، مما يؤدي إلى خفض خطر الإصابة بالأمراض المزمنة المختلفة مثل أمراض القلب، السكري، السرطان. فخليط العسل والقرفة يمكن أن يساعد في علاج التهاب وأمراض اللثة، نظرا لأن الخليط له خصائص مضادة للجراثيم. اكتشف الباحثون أن مضغ القرفة يؤدي إلى التخلص من 35% من نزيف اللثة عند الأشخاص الذين يعانون من التهاب اللثة. يمكنك استخدام خليط القرفة والعسل في الغرغرة صباحا حتى تستفيد من نفس طازج رائع حتى تسيطر على رائحة الفم الكريهة. تغرغر لمدة دقيقة دقيقتين ثم تقوم برد الغرغرة. من الآثار الجانبية لهذا الخليط خفض مستويات السكر في الدم، خفض ضغط الدم، الإجهاض للمرأة الحامل والنزيف، فيجب تجنب الخليط من قبل الأشخاص الذين يعانون من مشكلات في تخثر الدم. فإلى هنا نكون قد انتهينا من حلقة اليوم، أراكم غدا في حلقة مفيدة أخرى. شكرا لكم، فمن لديه أي سؤال فليطرحه في التعليق وسيتم بإذن الله الإجابة عنه. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.